السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعراض فيروس سي النشط وكيفية تشخيصه، ولكن نرجو الاشتراك في القناة بالضغط على زر السبسكرايب ولايك إذا أعجبكم الفيديو. طرق انتقال فيروس سي. لا ينتقل فيروس سي عن طريق التلامس الجسدي أو مشاركة الطعام، وإنما ينتقل فقط عن طريق دخول الدم الملوث بالفيروس إلى جسد شخص سليم، مثل استخدام الإبر الملوثة بين مدمني المخدرات، كما قد ينتقل عن طريق بعض سوائل الجسم الأخرى، ولذلك يزداد خطر الإصابة في الحالات التالية: الخضوع لعمليات نقل الدم أو زراعة أعضاء باستخدام أدوات ملوثة، مشاركة أدوات الحلاقة أو الشفرات أو فرشاة الأسنان مع شخص مصاب. قد تنتقل أيضا المرأة الحامل المصابة إلى جنينها أثناء الولادة، حيث يختلط دم الأم بدم الجنين عند الولادة. تعاطي المخدرات والعقاقير غير المشروعة. الأشخاص الذين يصنعون وشوم على أجسادهم في بيئة غير نظيفة وباستخدام أدوات غير معقمة. الإصابة بفيروس نقص المناعة البشري الإيدز. أعراض فيروس سي النشط. وفقا للأبحاث والدراسات، فإن أكثر من 80% من المصابين بالتهاب الكبد الوبائي سي لا يعانون أي أعراض، ويظل هذا المرض عدوى صامتة لعدة سنوات، وتظهر أعراض فيروس سي النشط بعد فترة طويلة من الإصابة، وبعد أن يتسبب في تلف الكبد بشكل يكفي لظهور الأعراض. ومن هذه الأعراض: الشعور بآلام حادة في البطن في منطقة الكبد الجزء العلوي من البطن، حدوث النزيف أو الكدمات بسهولة، تغير لون الجلد والعينين إلى اللون الأصفر اليرقان، وكذلك تغير لون البول ليصبح داكن، وتغير لون البراز ليصبح فاتح اللون. الشعور بالإرهاق والتعب وفقدان الشهية للطعام وبالتالي فقدان الوزن، الغثيان أو القيء والشعور بحكة شديدة في الجلد، آلام المفاصل والعضلات، وكذلك حدوث تقلبات مزاجية. وقد يسبب التهاب الكبد الوبائي سي، وخاصة النوع المزمن منه والذي يستمر لسنوات طويلة، بعض المضاعفات الخطيرة مثل تليف الكبد، والذي يؤدي في النهاية إلى فشل الكبد الذي لا يمكن علاجه إلا بعمليات زراعة الكبد، وكذلك سرطان الكبد، ولكنه غير شائع حيث يصاب به عدد ضئيل من حاملي فيروس سي. وبعد أن علمنا أن معظم المصابين بفيروس سي لا تظهر عليهم أي أعراض، فلا يمكن الاعتماد على ذلك في التشخيص، وإنما يتم التشخيص عن طريق فحص دم بسيط يثبت أو ينفي الإصابة. وقد يقوم الطبيب بأخذ عينة أو خزعة من الكبد وفحصها لتحديد مدى التلف الذي سببه المرض، ويوصي الأطباء بخضوع الأشخاص المعرضين باستمرار للإصابة بهذا الفيروس للفحص في كل فترة. علاج فيروس سي. مما لا شك فيه أنه كلما كان التشخيص واكتشاف المرض في وقت مبكر وقبل ظهور أعراض، يكون العلاج أسهل ويؤتي بثماره بصورة كبيرة. أما إذا كان لديك أعراض بالفعل، فيقوم أخصائي الكبد بتحديد برنامج علاجي لمنع تطور المرض وحدوث مضاعفات. وهناك بعض النصائح التي سيوجهها إليك الطبيب، ويجب عليك اتباعها لتجنب حدوث أضرار ومضاعفات في الكبد، مثل الابتعاد عن تعاطي الكحول والمخدرات، وكذلك التحصين ضد الإصابة بالتهاب كبدي A أو B. وبذلك نكون قد تحدثنا بشكل واف عن مضاعفات وأعراض فيروس سي النشط وطرق انتقاله وكيفية علاجه. شكرا ودمتم بصحة وعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.